ظهور الرجل الأحمر بمدينة حلب. لك فاضل، شو؟ كمشتك يا خروف. ليش؟ ليش لابس هاللبس؟ حبيبي اخذ دبدوب لحبيبتي بمناسبة عيد الحب، شوف هالدبدوب بطولي. لك ما هو بطولك. حبيبتي مواليد 2006، كنتي امور كنتي شطور. لك ليش هيك لابس؟ باخدك على محل. ايش لحظة شوي، ايش لبسي ليش؟ ايش لبسي؟ طلع ال outfit. بضحك، طلي طلي. لا بالعكس، بالله طالع بتحبني هيك اكثر حبيبي. اذا لبست قال لحبيبك احمر، ايش المثال؟ قال لبس له احمر، ايش نسيت؟ ما بعرف، نسيت. المهم طلع ما احلى، تفرج. طب ايش؟ شوف الدبدوب كمان. على محل اسمه G1 جسري. إيه؟ وعنده الاسعار wow جدا. عمل عروضات بمناسبة عيد الحب، يعني غير ال outfit غيره. والدبدوب هاد شو عمل فيه؟ كبه. لا بدي اخذه معي. يلا مشوا معي، فضل امشي، شبسنا بالشارع على السريع. عزيزي المتابع، بدل ما تتخورف وتروح تشتري هدايا بعيد الحب لحبيباتك، تعال على شركة G1 جسري يلي عاملكم عروضات خارقة، وبمناسبة عيد الحب تنزيلات كثير كبيرة والاسعار بتبلش 39,000 ليرة بس. لحتى اعرفكم على التفاصيل مشوا معي. والعرض الاول رح تاخذوا جاكيت الباراشوت الثقيل المبطن فرو، وجاكيت الكتان، وجاكيت القطن بسعر 99,000 ليرة بس. معلم اغمى عليه من قوة الاسعار، استنى شوف لي اي قميص جوخ رح تاخذوه بسعر، وفي كتير الوان وكتير موديلات وشي على كيفكم، بسعر 118,000 ليرة بس. طالع عندي قلوبي، جبت لك لبس ده لبسك يا روحي. ليش قلوبي؟ حلو لبسي هيك. لا بدنا نروح، بدنا نهدى شوي وعلى بعض. شوف شلون انطمز لانه ما عملنا له عروضات على الجواكيت. تكرم ما بتخجل، رح تاخذوا جواكيت النبوك المبطنين فرو بكثير الوان وبكثير موديلات، نوعية جدا ثقيلة مثل هذا اللي لابسه، سعر 210,000 ليرة. وجاكيت شاموا التركي الثقيل المبطن فرو رح تاخذوه بسعر 205,000 ليرة بس. وكمان في تشكيله جدا كبيرة من كل انواع الجواكيت الثقيلة اللي بتخطر على بالك، وفي تشكيله كثير كبيرة من السكارفات بكل الالوان وسعر الوحدة 39,000 ليرة بس. وبنطلون المخمل الايطالي الثقيل مثل يلي لابسه انا الاسود، سعر اي واحد منهم بكثير الوان 110,000 ليرة بس. وبنطلونات القماش الثقيلة هدول بكثير الوان، هدول بسعر 99,000 ليرة بس. ولكل عشاق اثنين، هيك قال لي صاحب المحل اقول، جبنا لكم هدول البنطلونات القطن الفليس بكثير الوان بسعر 99,000 ليرة بس. وهدول بيجامات حبه الرز، رز مصري ولا اسباني؟ نوعية ثقيلة بسعر 288,000 ليرة بس. يا اخي زاهر الله طالع couples نحن؟ لكان حبيبي قلوبي. لا ايش البطالة؟ طفي طفي. في كمان تشكيله كثير كبيرة من بواط الجلد والبواط الفيتناميه مع البالونات. لك صور صور، اغمى عليه اغمى عليه من قوة العروض. شلون عجبوك الاسعار؟ عجبوك. وعنوان شركة G1 جسري بالفرقان، شارع الاكسبريس، هونيك دوار الصخرة، تمام، جنب سامسونج البراق. ولحقوا حالكم اشتروا لبس عيد الحب مشان تطلعوا حلوين. بس حلو اللبس ما؟ لا طالع يعني قيموا لي ال outfit، ايش رايكم فيه من 10؟ كتبوا لي بالتعليقات، مشوا معي.